واعر كيفاش كتهبط. سمعت ما الله الله الا شي نعمة الماء. تخيل الحياة بلا ماء. اخوتي راه فايق صباحات غنبدا عاوتاني خلينا نشربوا الماء عادي. اول حاجة مرحبا بكم vlog جديد. ما تنساش تابونا الا كنتي مازال ما تابونيتيش، ال chaîne مازال جديدة. الا كنتي كتعرفني في انستغرام ولا جاي من انستغرام ولا طلع لك الفيديو random، مرحبا بك. سميتي اكرم الحواره، عايش في كندا، وانا في هاد la chaîne كنبارطاجي معاك ال lifestyle sportif ديالي. تعيش معايا كنبارطاجي معاك اي حاجة، des conseils sport. مرحبا بك، دير j'aime، هبط دابا ضرب شي commentaire مزيان. عجبني هذا الكادر هذا بحال شي ماستر شيف. غنبدا نشلخ في الدجاج دابا، كرهوني في الدجاج الدراري. اول حاجة شنو كندير صباح هو كنجبد داكشي من الفريغو باش يطلع الدجاج ولا شي خربيقه اللي غنداكشي غنطيب النهار. donc كنخلي الدجاج يطلق باش من نجي من la salle نلقاه واجد. بنانه غندي معايا بوينينه. انا ما كنفطرش. الا كنتي من النوع اللي بحالي ما كيعجبكش تفطر، فيق الصباح وكتبغي تمشي تريني، ضروري تضرب الماء. شرب الماء مزيان باش يضرب بنانه، ضربها ما بغيتيش النهار يسالي بنانه، ديما بنانه. واحد ال question اللي ديما كتجيني، خويا اكرم شنو غادي ناكل؟ لا بغيت نطلع البوا، بغيت نطيح البوا، كيفاش غادي ندير لها؟ بزاف الناس كيسحاب لهم غير الجيم ولا غير كتمشي la salle automatiquement كتزيد البوا ولا كطيح، على حساب نتايا كيفاش شنو هو l'objectif ديالك. au même temps كنشوف بزاف الناس اللي في domaine ال fitness كيحاولوا يصعبوا على البنادم ولا يبينوا لهم بلي داك ال domaine صعيب ولا vraiment خصك تكون نابغه في داكشي، ولكن لا، هي واحد المعادلة سهلة اللي هما خصك تعرف كيفاش تلعب ب les calories ديالك. الا بغيتي تزيد ال poids automatiquement غادي تشوف ال corps ديالك شحال كيحتاج ديال les calories وغادي تزيد عليه واحد 200 250 حتى 300 calories، وهكا راه غتبقى تزيد بالبوا بشوية بشوية وما غاديش تزيد داك la graisse. والعكس الا بغيتي طيح البوا نقص واحد 200 ولا 300 calories على les nombres de calories باش خصك تمانتوني. مثلا خصك 2000 calories باش تبقى بلاصتك، غادي تهبط لك تقريبا تهبط لواحد 1800 1700، غتبدا طيح في البوا بشوية بشوية. وهكاك الا كان خاصك تزيد البوا غادي دير واحد 2300. السؤال الثاني هو اشنو كناكل ولا كيفاش كندخل les repas. انا ال repas كنحاول ما امكن تكون متوازنة، يعني ما بين كتكون فيها source ديال البروتين، source ديال ال carbs، روز بطاطا شي حاجة بحال هكا ديال ال carbs، و source ديال البروتين اما اللحم، كفته، الدجاج، البيض، حوت، اللي بغيتي، shaker ديال البروتين. donc كاين بزاف وخصك ضروري تنوع من الماكلة باش تقيس كاع les vitamines. surtout الواحد ملي كيكون diet كيمشي على واحد ال rythme اللي الروز دجاج روز دجاج روز دجاج، اي غطيح البوا توصل ال niveau اللي بغيتي، ولكن le corps ديالك الصحة ديالك من الداخل غادي تقاس. donc هذه مع هذه القضية هذه les repas ديالك كيكونوا متكاملين، فيهم les fibres، فيهم كلشي. كيف ما كتشوفوا هاد ال repas ديالي تقريبا فيها كاع les sources. donc كاين البروتين، كاين ال carbs، كاين جلبانه اللي هي ال fibres، donc وكاين l'avocat اللي هو healthy fat. وديما كنبارطاجي معلومات هكا غتلقاو في انستغرام ديالي هنايا ديال ال fitness، وهادشي اللي كاين، وغنتكونسونطرا عليها في يوتيوب. تهلا لي في راسك. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna Make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. ايوا ال corps تاعك مليح ها؟ ها. بديت نتبامب انا. اخويا. بالي نروحو. صافي، الا جات شي بركه. تزيد تشوفي ولا؟ صافي، نمشيو اخويا لل machine. هيا نمشي لل machine. اجي. قول لي. انا فيما ولا نحط الكاميرا، ما نسوقش لبنادم. شوف qualité تاعها اللي مستاهل. لا لا، شوف زوينه. ايه والله الا انا قلت لك ال lighting اللي ما يعجبنيش في هذه الصاله. ما فهمتي، انا نلعب بال lighting شي شوية هنايا في الكاميرا. اه OK. هاري عندك جوج بخوله انت يا اخو. كنت footballeur في الجزائر، لعب بالون. ياك؟ لا، الله يبارك. اللي باكلي ما عنديش. آه لا، quand même. ناقص ناقص. quand même، فهمتي، عندك التكنس في رجليك quand même. درت جيدو. اه، الله يبارك. يعني لاصق في الارض مربع. نخاف على روحي خويا. كاع لا. نخاف على روحي بلاش نرجع les haltères. هاي نتكلوا على ربي. يلا. غادي تكون حصة ناضيه وغادي تلاقينا. شحال؟ ها دوكا. شحال من série غنديرو؟ هنا نخدموا four sets. دابا غنديرو اربعه. أربعة. وشحال من rep؟ ال rep انا ما نحسبش. OK. احنا نخدموا لهنا، شوف، انا ما نحسبش le nombre de reps. واحد الحاجة اللي نمشي بها c'est que نخدم حتى نشوف روحي بلي عييت، ماشي الشرط نلحق l'échec، mais نشوف روحي بلي اني vraiment عييت. تسمى اذا كانت 12 اي 12، اذا كانت 15 اي 15، اذا كانت 10 اي donc غنبداو نترينيو حتى الفشل العضلي. Exactement، رانا راح نلحق. حتى الفشل العضلي. على الله. Let's go. يلا بسم الله. Voilà. Looks good? It looks good? Voilà خويا زين، زيد. Come on, push. يلا صاحبي، يلا نعم. قول لي. En négatif. ال négatif هو الصح، وري لهم كيفاش يخدموا ال négatif، يلا hop. راك متقله معلم. اي اي اي، راك قدي، راك. راك متقل أخويا. يا روح. Let's go. اي، 1 2 up، هي 3 up، هي 4 up. خدم 10 هكا شابين، 5 هي. Let's go. 5 هي، زيد زيد زيد. يلا خويا اكرم، يلا شبعت. Up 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 up، ما نعاونكش، up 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 up. مليح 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 مليح، عجبتني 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 عجبتني. راك وحش اخويا، وحش، راك وحش. Let's go اخويا، let's. هاودي وعيا او عيا، مازال ما باليش بلي هادي. وما تبانش فيه والله، راه يتقل، راه يخبط، ها راك تخبط يا ياك ما عندك شي حاجة في ذاك الماء naturel. روح نعطيك l'énergie. عباك علاش بني جيت لكندا ما شربتش pre-workout. ياك؟ والله ما شربت. يا خويا. انا في منظم pre-workout او اعطاني الحياة دوكا بال pre-workout هذا. Voilà, let's go, push خويا زين، push بخير. هاد la série حسيت روحي لحقت l'échec. هيا صاحبي، bon، خدم la charge اللي تساعدك كيما كنت. هيا صاحبي، هيا، ما تخدمش 10 دوكا، ما تخدمش 10 دوكا، ماشي يصرالك. هيا. نمشي بحالي. هيا. ترى نمشي بحالي. هيا. يلا خويا اكرم. 1 2، هيا. لا لا، easy easy easy، يلا خويا اكرم، easy. هيا اكرم، 1 2. No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. هايل اكرم، هايل اكرم، اكرم هايل، اكرم هايل. لا لا خويا. ما والله ما ندم بالله، زيد كمل. قول والله. Let's go, last one, come on, push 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 push, voilà، زيد، one more, come on, voilà، شباه، يلا زينو، يلا. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy. It was built to be rough, but that's what makes a personality is tragedy, bruh. تبارك الله عليك اخي زين، تبارك الله عليك. شحال درت؟ والله ما حسبت. الفشل العضلي. بصح شنو، كيفاش انا نخدم ولا ما خصني؟ oui، الخدام شوية. عجبني بزاف، ماشي parce que راك تبالونسي شويه. دير في بالك باللي قد ما تحرك une partie في ال corps وانت تيك، malgré que par exemple كي راك تخدم les pompes باش تنقص l'intensité شويه، بصح قد ما راك تحرك les autres muscles راك تيليميني شوية la pression على ال muscle اللي تيجي. Donc انا كي نجي نخدم c'est isolé maximum. علاش حنا حبينا نقعدوا قاعدين؟ باش ما نوتيليزي والو من la partie تحت. Oui, donc تمشي. Balancement هذاك بزاف نقص. فهمتك. فهمتني؟ Let's go، يلا. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks. We out here moving boulders. Now we ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward. اي والله، هاي. اه، يدي عياش. بس.